السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم غنوجد معكم des mini tartelettes هكا بالفواكه اللي كيجيو زوينين واقتصاديين، ب crème pâtissière اللي كتجي اقتصادية بدون بيض وسهلة جدا. كيف ما كتشوفوا راه كيجيو غزالين بريستيج. نتمنى تجربوهم البنات. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير، عندي هنايا ديال crème pâtissière اللي اقتصاديين، عندي واحد نص لتر ديال الحليب، عندي واحد 4 المعالق ديال الدقيق او 4 المعالق ديال النشا، عندي 3 المعالق ديال السنيده، سكر السنيده، وعندي واحد الكيس ديال ال vanille. عندي هنا فواكه متنوعه، انا استعملت ال framboise، ايجاص، الكيوي، الليمون، التفاح والبنان. كل واحد يستعمل الفواكه اللي متوفرة عنده في البيت، ماشي بالضرورة ديروا هاد الفواكه هادي، ولكن الا نوعتو كيجيو زويونين. وعندي هاد les mini tartelettes اللي هكا حلو، des فطائر حلوة اللي كتكون هكا متوفرة في بيم، راهم زوين البنات، ننصحكم تجربوهم، كيجيو غزالين كيف ما كتشوفوا معايا. Et voilà البنات، هادو هما المقادير الاقتصاديه. نخليكم دابا مع تحضير crème pâtissière. بسم الله على بركة الله. عندي واحد الكاسرول كناخذ فيها جميع النواشف، عندي كناخذ الدقيق او النشا، عندي السكر سنيده، عندي داك الكيس ديال ال vanille، كاملين كنجمعهم. صافي، وكنبدا نستمر في التحريك، كنحركهم وكنبدا نزيد عليهم داك نصف لتر ديال الحليب بشوية بشوية مع التحريك. ضروري البنات مع التحريك على نار مهيله، يعني البوطه كنخليها على نار مهيله والتحريك كيف ما كتشوفوا راه كيجيو زوين البنات، بريستيج وغزالين مع دوك الفواكه كيجيو غزالين، نصحكم تجربوهم. Et voilà البنات، كيف ما كتشوفوا كنستمر في التحريك حتى كيوجد معايا ال crème pâtissière الاقتصادي. Et voilà هو ال crème pâtissière البنات ديالي كيفاش كيجي زوين غزال ما شاء الله، وما فيش لا بيض لا والو، اقتصادي وزوين كيف ما كتشوفوا معايا البنات. ها هي الكريم ديالي، ها هي وجدات اللي كتجي زوينة. شوفوا البنات حتى la texture ديالها كتجي زوينة، ودوك les mini tartelettes اللي وريتكم اللي سبق لي وريتكم، ودوك الفواكه اللي ديالي. ودابا غادي نبدا نوجد في هذوك الفطائر هكا، كنعمرهم بداك الكريمة كيف ما كتشوفوا في الفيديو. البنات الكريمة بخليوها تبقى هكا سخونة شوية دافيه شوية، وبداو تعمروا باش ما كتجمعش ليكم مع دغيا، هي كتجمع دغيا كتجمد كيف ما كتشوفوا معايا. انا بديت كنعمر فيهم. ودابا غادا نبدا نزينهم بدوك الفواكه اللي ديالي زوينة البنات. كتجيو هاد الفطائر ساهلين ما كياخذوش لك الوقت بزاف، surtout هكا في رمضان يتحطوا هكا في مائدة الفطور، كيجيو زوينين ومنعشين دوك الفواكه. Voilà البنات، كل واحد كيزين بالطريقة اللي بغا وبالفواكه اللي متوفرة عنده. Et voilà دابا غنبدا غنبقى هكا غنستمر في التزيين ديالهم. كيف ما كتشوفوا معنا. وغنستمر دابا حتى نكملهم ان شاء الله. Et voilà البنات، هما هاد les mini tartelettes ديالي هما وجدوا، زينتهم بدوك الفواكه اللي جاو رائعين. انا كناخذ واحد شوية ديال السكر glacé. كنديرو هكا في داك الصفايه وكنبدا نديرو فوقهم باش كيعطيو واحد كيطلق داك الحلاوة زويونه فوق دوك الفواكه. هذا غير اضافه من عندي، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، ماشي مشكل. Et voilà البنات، les mini tartelettes كيفاش جاو، نتمنى يكونوا عجبوكم.